Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors la dernière fois كنت هضرت لكم على gel douche Etinia. C'est une marque 100% algérienne, منتوج بلادي يخدموه في l'Algérie وتلقاوه في كاع les cosmétiques. Donc ماشي produit اللي تحوسوا عليه ما تلقوهش ولا gel douche Etinia كاين في كاع les cosmétiques في l'Algérie. En plus ال prix تاعو بزاف بزاف raisonnable. Donc كاملين تقدروا تشرو gel douche Etinia، واللي استعملو يبعث لي يعطيني رايو، واللي مازال ما جربش gel douche Etinia تاني يشريه ويديرو ويعطيني رايو. على بالي بلي راح يعجبكم، انا نستعملو غير هو. واليوم جيت نهضر لكم على Sublime. La dernière fois وريت لكم vanille, concombre et tout ça. اليوم حبيت نهضر لكم على Sublime parce que هذا Sublime بزاف عندي préférence شويه ال Sublime. كملت لي القرعه الاولى، درك راني في ال deuxième. هذا il sent trop trop bon، بزاف مليح هذا. Alors كيما كنت نقول لكم، انا gel douche يعني نستعملو دركا هو Etinia Sublime، هذا ال bleu. و après كل وحده فيكم مش تحب، كاين اللي يحب vanille، كاين اللي يحب banane، كاين اللي يحب كراميل، كل واحد واش يحب. انا اللي نستعملو بزاف هو Etinia Sublime. ريحته بزاف شابه، وحدكم دوك تشوفوا تحسوا la peau تاعكم كيفاش تتبدل، كيفاش تولي بزاف تاني مليحه. و la couleur تاني تاعو عجبتني بزاف، انا نموت على j'aime bien ال bleu، la couleur bleue. وريحته فيها ريحه الحلوه، فيه un mélange هكا on dirait Haribo الحلوه. Donc voilà، كيما قلت لكم اللي سياه يبعث لي يعطيني رايو، واللي مازال ما سياهش ننصحو انه يجرب gel douche Etinia، ما راحش يندم. وكيما قلت لكم la dernière fois تاني راهم دايرين bientôt ان شاء الله يبدا ال concours. Alors على ال concours اللي راح يديروه Etinia، قريب ان شاء الله يبدا ان شاء الله ال concours، راح يكونوا فيه بزاف les cadeaux، راح يكونوا فيه بزاف les surprises. نتوما ما عليكم غير تابونو la page تاع Etinia باش كي يبدا ال concours يخرج لكم باللي بدا ال concours تاع Etinia، ولازم تكونوا مابونين la page تاني باش تقدروا تشاركوا في ال concours ويكونوا عندكم بزاف les cadeaux، ويكون عندكم بزاف بزاف les surprises. Et puis voilà, bisous.